طالعه نقول لك عندي صحاباتي كيقولوا لي انت ماشي normale. واش انا ماشي normale؟ الله اعلم. انت normale ولا ماشي normale؟ انت شوفي دابا، انا اي واحد كنعرفو، مثلا كنبغي نعطي راسي فرصة نعرف شي واحد نتعرف عليه، بحال كيجيني بحال مبعلك دغيا، كيبانوا لي ديك العيوب ديالو. ما عمرني طولت في شي علاقة في شي شهر ولا شهرين، دغيا دغيا. قوى البوران، قوى البوران، قوى البوران. شحال من بايره طالعه عندي اليوم. والله العظيم. ولكن خالتي الدريسيه كتجيني انا خصني شي واحد حرش عليا، انا خصني شي واحد اللي يكون قوي عليا. انا رجلاتني الوقت، خصني شي واحد يعني رجل مني، فهمتيني؟ ايوا انت اختي ترجلتي، اش غيدير لك هو؟ لا انا شوفي، ماشي ترجلت مع الوقت في خدمتي في بزاف. فاهمه، وحنا ملي ترجلنا، سمعيني سمعيني، راه ال défaut ماشي ديال الرجال، راه الرجال باقيين هما هما، هما راخين اللعب. حنا نضنا ترجلنا ولاو كيجيو لنا الرجال ماشي مرجلين، راه حيت حنا ترجلنا عليهم. هذا راه خطا. حاولي ما امكن ترجعي باللور شويه، reculer، رجعي باللور، ديري راسك بهنونه، ديري راسك ما كتعرفيش، ديري راسك شريتي قرعه الماء، قول له عافاك حلها، حلها عافاك، حلها عافاك، عافاك، هكا حلي الطون، ما كنعرفش نحلو. ماشي نشد انايا الطون بحال الراجل وندير له قرقه المناضه، نقول له شد عافاك حلها. حنا ترجلنا ما كنعرفش نحلو. ماشي نشد انايا الطون بحال الراجل وندير له قرقه المناضه، نقول له شد عافاك حلها. المهم بريا السيد بحال رطب بزاف، ودابا انا كيدير شي حركة كتشدني الضحكه، صاحبتي كتبدا تشوف فيا، فهمتي؟ كيفاش رطب؟ شنو هي رطب مثلا؟ راه حنايا ولينا حورات كيجيونا رجال رطب، راه رجال عاديين. دابا انا وليت عواله على راسي، وليت عواله على راسي، ولا اي راجل ولا اي مرا دارت شي حركة كنبغي ندفعها، ما كتبردش ليا القلب، وهذا راه مشكل كبير. شوفي خالتي دريتي واحد ما كيبرد ليا القلب. عندك الحق، ولكن شوفي راه الغربة والوقت وباش ما ياكلوكش ولاد الحرام، وهذه باش كترجعي. باش عرفتي دابا باش اما انت شوفي، اما انا بلاتي بزاف، ولكن كنترجع. بلاتي بلاتي بلاتي، باش عرفتيه رطب؟ واش غرق ليك في الماء؟ انا غرق. واش غرق ليك وجبدتيه؟ على حال غرق نجبدو. ايوا وشنو هي هذا؟ ما بانش ليا راجل، بان ليا محلون في هضرته، رطب، ما عرفت، كيجيني ما فيش ديك الرجولة بزاف. وراه الحلون راه باغي يطيحك. ما كنطيحش، المشكل والو. الراجل كيتحلون باش يطيحها. والله يا خالتي الدريسيتي داك الكلام الحلو، انا يقول لي شي واحد داك الكلام الحلو بزاف كيجيني هذا راه ينصب عليا باغي الفلوس، ما كنطيقش. ما عرفتش واش انا كنقول لها، واش كنقولوا لي انت ماشي normale، كنقول لهم انا طبيعيه، يعني كنشوف راسي مزيان بخير. انا ما كيعجبنيش الواحد يضحك عليا بصراحة، ما كيعجبنيش الواحد يتفلى عليا ولا يضحك عليا ولا يدوز بيا الوقت نهائيا، ما نرضاش راسي. سمحي لي، هذاك الشيء كتحكمي عليه انت. ما فهمت. ودابا انا المشكل ديالي الواحد بحال دابا بنادم كيقول لك صيفط لي تويرتك، انت راك شفتيني، اش غنصيفط لك انا تويرتي؟ انت راك شايفني وقفتي عليا باش نعطيك، راك شفتيني، علاش غنصيفط لك انا تويرتي؟ انا شوفني واقفة، راك وقفتي صيفطي تويرتك واقفة، وانت راك شفتيني واقفة ملي عطيتك نمرتي، راك وقفتي عليا وعطيتها لك وانا واقفة، اش غنصيفط لك عاوتاني؟ فهمتي؟ ما عرفتش بحال بسالو، ما بقاوش كيهضروا شي هضره جدية نيت اللي تقولي هذا هو الراجل عاد غنحط الراس، فهمتيني؟ ما عرفتش واش انا normale ولا الناس اللي ولا انا ماشي normale، الناس طبيعيين، الله اعلم. نقول لك واحد الحاجة، شحال عندك من عام بنتي؟ دابا في عمري 32. avec le temps كتولي قاصحة علينا نختاروا شريك الحياة. ملي كتكون عندنا 18، بلاتي عافاك، ملي كتكون عندنا 18 ولا 20، اي واحد كيجي نقدروا ناخذوه، ما كنفكروش في العواقب. حنا كنكبروا في العمر وحنا كنختاروا اكثر من القياس وكنترجلوا اكثر من القياس، ما كيقنعناش شي راجل الا جا كنقول ويلي وحدي دابا هاد خينا هذا مالو مبطبط، مالو مرخي، مالو داير، مالو فاعل، كيجيونا مرخيين. لان علاش؟ حنا تحزمنا وجمعنا الوقفة، حنا ترجلنا فوق القياس. اما هو راه الراجل normal. هادشي اللي كاين. غادي تقولي لي ما غنتنازلش، انت كتزيدي في العمر وغادي تنازلي بالسيف عليك. هذاك الشخص دابا اللي عندك 32 عام وكتقولي ما لايقش ليا، غنزيدك غير عام اخر تقولي ومالو مالو شنو خاصو، راجل ونص. الراجل ما كيتحكرش. انا dernièrement وليت كنشوف واحد الحالات دريات، ما عرفتش واش نتوما كتشوفوها ولا غير انا، وليت كنشوف الراجل اقسم بالله انا اللي شارفه ما نشوف فيه. تصوري كيكون ما عنده لا سنان وتلقايه في شي دوره، اقسم بالله تلقايه في شي دوره تخلعي وتهربي، وكتلقاي معاه بنت هكا كدير وباقا عبريهشه وكتقول لك كنقدم لك راجل. كنبقى نشوف فيها كنقول واش انا اللي فيا الخلل ولا الدريه اللي فيها الخلل؟ اويلي انا شارفه عليها وهذا ما نشوفش فيه. ولا dernièrement كتشوفي البنات هكا كيديروا وكتشوفيها مع شي راجل، اقسم بالله وتعرض لك خرج لك من شي قنت تتبدل الدورة يصحاب كيشفر لك البسطام. انا وليت كنتصدم، انا وليت كنتصدم. انا dernièrement هاد الحالة وليت كنشوفها، كنشوف بان دريات باقا يلاه عندها 20 عام، راجلها كتكون عنده 48 عام، وتشوفيه كيخلع وكتقول لك ايوا اختي الزواج بغى الزواج وبغى المعقول، ولاد اليوم ما بغاوش المعقول. ملي كتحللي هضرتها راه raisonnable، راه la réalité، بغينا ولا كرهنا راه كتشوفي اللي غادي يهزك. ماشي ضروري خصك تشوفيه نتيا، ضروري خصكم تشوفوا واحد داير بحال 14، لا خالتي هذا محيلون هذا، وراه راجل. راه حنا اللي ترجلنا اكثر من القياس، ولاو كيبانوا لنا ماشي مرجلين. وكتوقع لي واحد الحاجة ديما، بحال دابا كنعطي راسي فرصه، كنلقى شي واحد دائما كيبغي الفلوس، سلفيني. انا غير كيبقى الراجل يقول لك سلفيني، اش غديري لي؟ لا سمحي لي، انا يقول لي سلفيني. لا انت خدامه، هي شوفي انا عايشه في اوروبا وخدامه بخير الحمد لله، اللهم لك الحمد، ما خصنا خير ما خصنيش حاجه، ولكن ما كاينش الراجل اللي كيقول لك نتعاونوا نديروا داكشي، نتعاونوا مع الوقت. ماشي انت هضرتي معايا اليوم غدا تدخلي في شحال كنشد ولا هادي ولا هادي. انا ما كيعجبنيش بحال هكاك بنادم اللي غيدخل حياتك ولا يدخل لك في الخصوصيات ديالك. سمعي نقول لك زكيه، راه غادي يجي واحد le temps فين غيجيك واحد الراجل اللي غادي يكون هو شريك الحياة ديالك. راه انا كبر منك غيقول لي الراجل يلا تعرفت معاه سلفيني، غنبلوكي اويلي على سلفيني. والله وانا عواله عليك تجي انت كراجل تاخذني بادي ليا بسلفيني، فين غادي نزيد انا؟ bloque، هذا ما نسلفو ما يسلفني، هذا bloque. ولكن راه غيجي لك شريكة الحياة ديالك اللي حاجة وحده، الراجل ما كيتحقرش. ماشي انا عندي الوراق ديال اوروبا غادي نقول لا هذا ما عندوش الوراق، لا هذا ما نحقرش الراجل. ولا قلت والله العظيم بلا لحد الان صراحة الله نزل ما عرفتش شي واحد هكا في المغرب، مازال ما تعرفتش شي واحد في المغرب. علاش؟ ما كنمشيش بزاف. كاينين هنايا المغاربة هنا اللي عرفت، ما نكذبش عليك، بحال هكا دايرين طماعين. راه شوف اقسم لك يمينا الى الرجال ديال المغرب، الى رجال على هنايا، مع احتراماتي رجال لي. سمعي نقول لك واحد الكلمة. سمعي شتي، انا الاخت ديالي الكبيرة كانت كتقول لي بربي ما نجيب شي واحد من المغرب، وحكم فيها الله وجابت راجلها من المغرب. دابا تبارك الله 20 عام ديال الزواج، 12 عام ما ولدات معاه. قال لي الا ما كانوش الاولاد غيجيو من عندك ما عندي ما ندير بيهم. ومن اطيب خلق الله وبقى معاه لحد الان. عمر شي واحد ما نحضروه ونقولوا لا باغي على الوراق، والحمد لله هو في القران وجاية تنكح المراة لاربع ولا لثلاث، يا ربي تسمح لي لا غلط، لمالها لجمالها. وانا ما عندي اختي لا مال لا جمال، عطيني ربي ورقة الخارج، جاب لي ربي واحد، والمهم على الاقل ربي شفع لي عندي الوراق، وكان ما عندي حتى وحده فيهم كاع. تنكح المراة لاربع، وحمدي ربي اللي عندك الوراق. حتى الا جا شي واحد ما راه لاقي شي حاجة. يعني انا خالتي قسما بالله دابا كنقسم لك بالله، اقسم بالله كنقول مستبلقى شي ولد الناس هكا اللي يكون عراجل في شخصيته، في القرارات ديالو، في حكامه، يكون حرش عليا، يكون يعني الا طحتي يهزك، فهمتي؟ ما كتلقايش، كتلقاي غير اللي خصو تا هو يسند عليك، فهمتيني؟ لا شوفي انا ما فهمتش بحال هكاك. وعلى نياتكم ترزقوا، وعلى نياتكم ترزقوا. ديري غير النية، اقسم بالله وما عمري ما نقول لا باغا نتزوج هذا العام ولا العام الجاي. كتطلقيها كيقدر يكون شي ولد الناس قدامك وانتي حاقراه ما مسوقاش له. انا كنعرف وحده هنا في غرناطة جابتو كيبيع ال dessert، راجل اونص كيبيع ال dessert، مشى تعلم لبني ولا اكبر بناي في غرناطة، كيموت على مرته. نهار اللي صاوب الوراق قالت له شوف ولد الناس الا بغيتي تمشي عسير، قال لها اقسم بالله ما نمشي. شوفي نقول لك الرجال ما كتحقرش، قولي بسم الله ولا جاك شي ولد الناس سيري ديري وليدات، كاين اللي تحت منك. الله يسهل الامور، شكرا. الله يسهل عليك، امين. كاينين ولاد الناس. حاجة وحده ديري صلاة استخاره وقولي يا ربي راه انا ما طماعه ما والو، باغا شي ولد الناس اللي كاينين ولاد الناس. انا كيعيطوا لي الرجالة كيبكيو، والله العظيم اللي كيعيطوا لي الرجالة كيبكيو بالدمعه. عافاك اختي دوي مع مرتي، راه انا باغي نجمع ولادي، وعلاش باغا تطلق وانا خدام وكنجيب ليها وكندير لها وكنفعل لها. كاينه المراة اللي كيتنفخ ليها الراس، كاينه المراة اللي كتزرق الدبانه ديالها، كاين المراة اللي كتشبع خبز. انا الراجل عيط ليا كيبكي، قلت له الله يرحم لك الوالدين ما كنحملش نشوف الرجال كيبكيو. قال لي اختي بكاتني القهره، بكاتني اختي القهره. قال لي جبتها من المغرب دابا شي 10 سنين ديال الزواج، ولدات ليا ولد وبنت. قال لي وقالت لي والو نطلقوا. انا اختي بغيت نجمع ولادي، انا ما بغيتش اختي شي راجل يدخل على ولادي. كيبكي، ما كيبكيش على المراة، كيبكي على ولادو، كيبكي على لحمو ودمو، بغا يربيهم. انا حاجة وحده اللي نقول لك، الرجال ما كتحقرش زكية، وإلا بالك شي ولد الناس قولي بسم الله وسيري تزوجي. ان شاء الله يا ربي. الله يسهل عليك الغزالة ديالي. يلا ربي يخليك. الله يسهل عليك الحبيبة. الله يبارك فيك. ولا dernièrement دابا بحال اللي قالت هي، قالت لك كتعرفي مع شي راجل تيقول لك سلفيني الفلوس، فين غتزيدي مع هذا؟ يلا فين غتزيدي مع هذا؟ سلفيني الفلوس، تخطبتيني، خديتيني، خدمتي عليا 4 سنين ولا 5 وحلتي، تا لا هزيتك احو بردات، عا خدم عليا بعدا 3 سنين ولا 4 ولا عييتي نسلفك. هو اللي غنسلفك انا من ال départ، باقي ما خدمتيش عليا حتى شهر، عيب وعار وحشومه. السلام عليكم. سلام اختي دريسيه، بخير لاباس عليك؟ لا بس الحمد لله. الله يبارك فيك. بغيت غير نقول لك شنو الراي ديالك في واحد السيدة خدامه 20 عام ومعاونه مع راجلها، مرة خدام مرة ما خدامش، غاديين الحياة غاده. هو ما عندوش الوراق الخدمة، هي عندها الوراق الخدمة، شدات كريدي ديال الدار. انا كنزرب باش ما نطولش عليك. شدات كريدي ديال الدار، شدات كريدي ديال الدار، ما حيتها المدرسة ديال الدراري 2 ولاد، كريدي الدار مرة كي بلاتي بلاتي عافاك نجاوب وحده الله يحن عليك. خالتي ما تكونيش ذكوريه عافاك، نينا قدام هاد الناس، نتوما المقلده تاع الدريات. واش حميت على شي راجل؟ لا لا قالت لي بغيت انت ما تشهديش الزور، انت ما تشهديش الزور، انت باينة من هذوك اللي كيوقفوا حدا المحكمة. الدريات قلت ليها الله يسهل عليك شي ولد الناس، الا قال لك سلفيني ما تسلفيهش، بلوكيه. كنمشي مع الحق، قلت لها الا قال لك سلفيني بلوكيه، يخدم عليا عام ولا عامين تا لا عييتي نهزك بسناني، ولكن انا باش تجيني النهار الاول تسلف مني الا. انا واقعية، انا واقعية. انا قبيلة طلع الدري شنو قلت له؟ قلت له انت طماع. الدري فاش طلع قبيلة نتوما المقلدات اللي في طاليان، قلت له انت طماع، قلت له انت هي باغي هاد السيدة على الاوراق. قلتها له ولا ما قلتهاش له؟ سيري سيري ربي معاودي راسك سيري. انا قبيلة الدري طلع قلت له شوف نقول لك انت باغي الاوراق، لان انت وكان عندك الاوراق هادشي تجيبها من المغرب بريهيشه تربيها على يدك. قلتها له ولا ما قلتهاش له؟ ولو كان انايا ذكوريه وكنجي من الرجال، وقبيله نقول له عندك الحق بغيتيها، قلت له انت هي وكان عندك الاوراق ما تاخذهاش. بصحة خالتي عطيتيه، لا عطيتيه وعطيتيه، زيدي وعطيتيه، عطيتو وعطيتو. ها انا كملي انوسه، شريتي الدار حيت انت اللي عندك الاوراق وهو ما عندوش الاوراق الخدمة. قلت لك هي عندها الاوراق، شرات الدار بسميتها هي، على اساس انه غيبقى يخلص معاها الطريطه. على ماشي انت دابا صاحبتك؟ لا كنعاود لك على واحد السيدة كاينه حدايا ما قدرتش تهضر. انت اللي قاده تهضري، قالت كاينه حدايا ما قاداش تهضر، انت اللي قاده تهضري. كملي. دوزه لا دوزي لي على راسك نيت. حشمات حشمات. المهم قلت لك مني على اساس انه غيبقى يخلص معاها الطريطه ويعاونها في شوية، ديك الطريطه ولا تتخلصها هي راسها، هو ولا كيتسل منها، كيتسل منها. يعني لو ولا تتقول له خلص الطريطه كينوض الصداع، خلص الطريطه كينوض الصداع، كضطر انها تبقى تخلصها. ولكن قالت لك شنو، وفي الاخر كيقول لها دارنا، زعما راه دار هي خدمتها وخلصتها، وفي الاخر غيحس يحسب عليها دارنا. ما عرفت شنو دير، واش تكمل تتقول لك نبيع ديك الدار ونبيعها ديك راه عطاها شي 4 avance، وقيلا عاونه في شي 4 تعطيها له صافي يكري ولا يدبر راسو لولادو ولا شنو دير. بلاتي كتبالو النص؟ لا لا كلشي في سميتها. برافو عليك. وعلاش غتعطيه 4 وهو ما كيخلصش؟ حيت كديك 4 كنعطيها لها avance، عاونها في l'avance. واخا يعطيها لي راه ما كيخلصش دابا، صافي راه ساكن، علاش غنرد له 4؟ زعما باش يتحمل زعما تبيع وتحيد هي على داك الكريدي، حيت ولات ملزمة تخلص ديك الطريطه. نخلص هذاك الكريدي وتبقى نخلص الطريطه وتبقى الدار في سميتي. علاش رد له هو 4 وهو ساكن فابور؟ علاش رد له انا 4؟ يا ويلي واحد ما كيخلصش الكرا ورد له 4. زعما حيت تقول نبيعها، تتقول نبيعها ونعطيك. ويكري هو يدبر راسو المحاينو لولادو، ولا يكري ولا يدبر راسو، مسؤوليته هذيك زعما. دابا هي بغات، اقسم بالله لا خلص، الا بعت الدار زعما وتخلص الكريدي، اقسم بالله لا كرا ليها، غيشد العكس، يقول لك كنا بدارنا ما خصنا تاخير، انت سمحتي في الدار، وهو ما كيخلصش دابا الطريطه، راه ما غيخلصش حتى الكرا، اللي ما خلصش الطريطه ما غيخلصش الكرا. شنو دير؟ صافي تبقى تخلصها هي وبعدا تحسب ديالها. برافو عليك، فهمتي؟ وفي المعيشة، وفي المعيشة يصرف هو، ويعني من حقها انها تهضر على المعيشة وتهضر على تخرج عيني على ومالو هو باغي يحيد من كل شيء. حيت ملي كيهضر معاك تقول لها جلسي من الخدمة ونصرف، جلسي من الخدمة ونخلص، جلسي من... هي ما يمكنش تجلس من الخدمة، عندها واقيلا 25 عام الخدمة وتجلس، ما يمكنش. لا عادي اختي، لا نسمح، لا سمحي لي، الا كان غيخلص الدار والله تنقعد. واش دات هي 25 عام الخدمة؟ اش دارت؟ دارت الدار كريدي، دخلت في حرب مع الله تعالى، دخلت في حرب. ايوا شنو؟ انا نقعد اختي، انا الراجل اللي قال لي قردي ونخلص نقرد، على اللي ما نقردش. دير واحد عام، دير واحد année blanche، سمعيني، دير واحد année blanche تقعد maladie، دير واحد عام ياك تقرد فيه، ونخيص بعيني ونشوف واش غيخلص. الا كان قد المسؤولية وكيخلص تبارك الله، ما كانش نرجع لخدمتي. صح صح صافي، شكرا. ندير عام، ندير 6 شهور ولا شي حاجة ديال maladie، ونقعد ونشوف. بان لي داك الراجل كيخلص maladie، تشوف واش ديك 3 شهور مقاده تقاده تبدا بعدا شوية. برافو عليك، كيبان ولا لا؟ باين. شكرا شكرا بزاف، فهمتيني؟ الله يسهل عليك الغزالة ديالي. مرحبا وين نجيك، الله يخلي لك وليداتك. Normal الراجل كيشوفك شريتي الدار كريدي بسميتك ما غيخلصش، يقول هذه مطوره شاريه الدار بسميتها ونخلصها لا انا، ولا قلت له يلاه تكري غيمشي يكري، يعطيهم الكراي وما يعطيهمش لك انت تولي الدار بسميتك. اما الخدمة دير 3 شهور، اي مراة كتبغي ترتاح، 24 عام ديال الخدمة اش درتي؟ في الاخر درتي الدار كريدي وطامع راجلك يعطيك 4 المليون، يعني انت اصلا بخدمتك ما كتجمعي ما كديري بها والو. قال لك قعدي ندير واحد 3 شهور ديال القعاد، خلص كذلك، ما خلصش نرجع لخدمتي، لان انت 24 عام خدمتي ما درتي حتى حاجة، دخلتي على دار كريدي هو اللي يعطيك 4. الراجل يخلص الكرا وما يعطيكش انت، يخلص لك دارك الا كانت عندك. خالتي لعبين فرحوا، لعبين سدوا، يسد ليا لامكم اليوم، سديت له البارح فرعنت، شداني الخلعة، يسد ليا ال live مع 8، خليني اختي حتى 9، حتى الا سد ليا في 9 احو بردات، انا ما باغاش نسد دابا. السلام عليكم. كتسمعي؟ كنسمعك. المهم نبدا. بداي. المهم غنحاول نلخص لك باش ما نطولش عليك. المهم انا كنت مزوجه في المغرب وعندي وليد، طلقت لشي اسباب، كان كيضربني وداك الشيء، ومع ظروفي ما عنديش والديه ميتين ليا، ما قدرتش نخلي عندي داك الدري، خرجته هو تربيه، ولكن المهم دوز معايا واحد 3 سنين حتى ولا كيمشي للطواليت. واحد السؤال الدريات وجاوبوني، علاش والدينا قرصونا باللقاط وصوتونا بال tuyau وضربونا بالبروتكان وما كناش كنهربوا ليهم للمحكمة، والراجل الا ضربك كتشيلو للمحكمة؟ حيت كيحقرك. تبا حقرني. ولكن لا، هو علاش كيشوفك ما عندكش والديك، ما عندكش من يحامي عليك وكيحقرك. كنا خصنا نبداو المحكمة من بكري، ولكن هو كيشرب، باك ما كيكونش كيشرب، فهمتي، كيكون فاقد الوعي وكيجي يضرب عليك، كيمشي يضربك، كيكون فاقد الوعي وكيجي يضرب عليك، كيمشي يضربك. كلهم فقدوا الوعي في واحد اللحظة. كيبقى والديك ضربوا عليك تماره، هو ما دار عليك والو، هو ما دار عليك. المهم نيتي خرجات فيه، والله سبحان الله نيتي خرجات فيه. انا جيت للطاليان وهو رجع رفولي، والله العظيم الا نيتي غنيتي. جيتي انت وياه حارقين ولا تلاقيتي تما؟ لا انا سهل عليا الله وعاود تزوجت وجيت، والوقيته اللي حطيت رجلي انا هنايا هو صيفطوه رفولي للمغرب. على انت ملك شي واخده ولدتي معاه؟ كان هو في طاليان؟ كان هو تما في طاليان وكنت في المغرب. انت عاد طلعتي، طلعك راجلك الثاني هو هبطوه. المهم ولدك عنده الزهر، عنده شي واحد في الخارج. الحمد لله. واش راجلك جديد اللي هبطو ولا غلط؟ لا، هو كان عنده مشاكل حيت هو داصر، فهمتي؟ ماشي معني كان كيضربني وداكشي، هو اصلا داصر، فهمتي؟ ودصارته جابتها لي وهبطوه للمغرب. ويلي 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 ويلي. ما الحكار، شوفي الحكار هو كيجرى ليه هكا، يكذب عليك الكاذب، الدنيا كدور وكيجيب من يحقرو. وملي كنتي خديتيه وطلقك كنتي في المغرب؟ كان هو في الطاليان؟ اه، كان هو في الطاليان وكان ما كي خرجت به تربيه وما كانش كيصير عليه، وتحنسرت بزاف ووالديا ميتين وحتى شي واحد من خوتي ما وقف معايا وهكا صافي. وملي شفت بان هو عنده مو وباه وما حنان وداك الشيء، فصافي يعني قالوا لي خليه يعيش معنا الدري، انت ما عندكش كي غديري، تتوقفي على رجليك والله يسهل عليك. وصافي وخليت ليهم الدري وتكرفست وما قدرتش نعيش بلا داك الولد، وحطيته صغير وكنت كنشوف في المحكمة وكيبقى يبكي وكيلصق فيا. المهم داس عليا، تلاقيت مع ولد الناس، تزوج بيا، جابني لهنايا. المهم دابا انا مزوجه به دابا عام، والمشكل اللي عاودت لقيت عاوتاني لقيت بان الشراب كيتحط في الثلاجة ولقيت بزاف د الحوايج ومبلي. هذا اللي انا معاه دابا، وكنحاول معاه باش يحيد البليه، ولكن هو كيشوف راسو ما يقدرش يحيد ديك البلية، وديك البلية حتى هو كتخليه يفلط وكيولي يفلط مع مو وكيولي يدير شي حوايج ما خاصهمش يداروا، فهمتي؟ والمشكلة لقيت راسي انا حملت معاه، انا حامله دابا، عندي دابا 3 شهور. تكمل الدريه. عايشه تكمل الدريه، الله يعطيك موصل. دقيقه، ها دقيقه، كملي، محلف جايبهم لي، كملي. دابا وانا ما جايب الحمية وجاي. جايب الحمية وجاي يسد لي ال live. لا، عاوتاني غتغلبي بحال البارح، حنا معاك. ولا تايلي، دعي معايا يلي. والله تا غتربحي، يا ربي الله يسهل عليك. امين، كملي. دابا المشكل اللي طحت فيه مع هذا السيد هو دابا كيصير كيتقدم، مهم قادر براسو، قادر بزاف د الحوايج، ولكن مرافق مع شي ناس اللي خايبين، صحابو، ولاد خالته، عائلته. كيوريو بان مثلا خاص تكون عندنا المراة في الدار ولكن خاص تكون عندنا الصاحبه. عنده واحد خالو عاوتاني كي مثلا عنده صاحبته وداك الشيء ومخلي مرته هي اللي مكلفة بالدراويه، اللي خدامه وهي اللي هازه، كياخذ ديك العقلية ديالهم. المهم كنحاول نبعدوا على هذا الشيء وخاصنا نقادو اسره وخاصنا الهام، الهام، الهام. هو كان في اوروبا، هو كان في اوروبا قبل منك. هو مصاحب مع دوك الدراري قبل ما تجي انت. رخي فيك النفس، رخي فيك النفس، ما تطلقي ما والو. مولا العزيزه. كامله. قلتي لي دقيقه. دقيقة دقيقه، سمعتي لا الهام؟ دقيقه. الهام، دوي معايا. نعم. ولدي بنتك ولا ولدك وما تحكريش بزاف ورخي فيك النفس، يشرب ولا يقرد، الله يعفو عليه. واخا. الله يسهل عليك الغزالة ديالي والله يفكك على خير. امين امين، هلا فطيك الله. خالتي راه عنده بالحاج، اللي كيقول لي اجي عنده بالحاج. هبطي لا عرفتي تهبطي. نشوف. جايب ليا بالحاج وانا نقد على بالحاج. عندك 12000 وخايفة من واحد، عندنا حنا 12. لا لا خويا. حاله فما بحال mute سالينا وكك دايرة. دريات دريات. تلعبي لا بغات تكملوا ال partage فاميلا، نسدوا لها ال live. البارح سدت لنا ال live، غنسدوا لها ال live اليوم مباشرة مباشره. من.